صحة فطورك الياس، صحة عيدك. احكي لنا التاريخ، تاريخ الحضارة الجزائرية في لندن. شوية في قهوتك. على بالنا راك في واحد القهوة. يعني كلشي. C'est trop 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 cher. Là-bas chez nous. Trop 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 cher. كاين غير القور، غير القور، عربي ما كاين.